يصرفني عن الطاعات لأمرك. فسبحانك اللهم سبحانك، أنت قيوم السماوات والأرض، أشرقت فيوضات علمك في بصائر أوليائك فاهتدوا بك إليك، فطوبى للمهتدين. اللهم إني أعوذ بنور وجهك وبسر أسمائك من أن يلهيني مالي وولدي عن معرفتك كما ينبغي للعبد أن يعرف سيده، وأعوذ بك من كل أمر يصرفني عن حمدك وذكرك. اللهم إني أعوذ بك أن تحيل فتنة المال والولد معيشتي كفرانا وبطرا، وأعوذ بك من أن أكون من أهل قرية بطرت معيشتها فأهلكتها، ولا تجعلني يا مولاي من أهل قرية عتت عن أمر ربها ورسله فعذبتها عذابا نكرا. اللهم لا تجعلنا في أهل قرية ضلت فأتاها أمرك ليلا ونهارا فدمرتها تدميرا، واجعلنا في أهل قرى آمنوا واتقوا ففتحت عليهم بركات من السماء والأرض، وأظلنا بأمانك حتى نكون من أهل القرى الآمنة المهتدين بهداك، القائمين بأمرك، العاملين بشرعك، الذين يخافونك في كل مقام، ولمن خاف مقام ربه جنتان. وسبحانك اللهم سبحانك، سبحان من خلق جنات وعيون وجعلها دارا للمتقين. اللهم يا قيوما لا ينام، أسألك أن تلهمني في الأسحار أن أتوجه إليك بصادق الاستغفار. اللهم طمعا مني في إحسانك رفعت رأسي بالأمل، فلا تردها وجلالك ناكسة بالخيبة، فما خاب يا مولاي من رفع إليك أمله وجعل فيك رجاءه. اللهم أنت القريب من عبادك في علوك، وأنت الرفيع. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا أشهد أن محمد رسول الله، أشهد أن محمد رسول الله، حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح.
حي للفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، إنك حميد مجيد. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة، وابعثه اللهم المقام المحمود الذي وعدته، نودي لصلاة العصر من رحاب المسجد الحرام. يا رب، سبحانك، سبحانك ربنا في علاك، كنت وتكون، وأنت حي قيوم، خلقت الأفلاك والأنجم والأرض، جعلت فيهن ملائكتك الكرام يسبحون قدسك بتقديسك، فسبحانك سبحانك أبدا أبدا سبحانك. اللهم ها أنا ذا بين يدي مكارمك، وقفت بين يدي الجواد الغفار، سائلا راغبا تائبا مستغفرا، أشهدك وأنا بين يدي عزتك أني أشهد أنك أحد صمد، لم تلد ولم تولد، ولم يكن لك كفوا أحد، ولم تتخذ صاحبة ولا ولدا. اللهم اجعل لي في كل أمر فرجا ومخرجا، يخرجني من حوالك الضيق إلى أنوار الطريق. اللهم ألهمني أن أخلص في عبادتك، واجعلني من خاصة المقربين لقيام ليلي وإحياء ذكرك، واهدني إلى شكر أنعمك بحسن الثناء عليك، ومن علي بحمدك حمدا يليق بجلالك وكمالك وعظمتك وكبريائك. سبحانك ربنا وتعاليت عدد ما خلقت لتسبيحك وتقديسك، وسبحانك أبدا أبدا سبحانك. اللهم يا من قلت وقولك الحق، اذكروني أذكركم، أسألك أن ترطب لساني وقلبي وجوارحي بذكرك. اللهم اجعل ذكرك وحمدك في حياتي ذخرا